السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الأساتذة الأفاضل والحضار الكرام، يطيب لي أن أقوم أمامكم في هذه المنصة الشريفة بكل سرور وحبور، ملقيا إليكم بعض ما خطر ببالي حول عنواننا المهم: أصحابي كالنجوم. قبل كل شيء أعيروني قلوبكم لنعيش هذه اللحظات المباركة مع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، الذين تطيب القلوب بطيب ذكراهم وتضرب الأسماء بسيرتهم، لأنهم حقا نجوم نزلت في أرض الله وأثارت آفاق الأرض بنور الإسلام، وأفاضت على أقطار الأرض ينابيع الإيمان. أقدم إليكم سؤالا لا يزال الناس يسألونه منذ قديم الزمان: كيف نالت الصحابة هذا الفضل الوافر عند الله وعند خلق الله على شكل نزداد به عجبا وتصامت له القلوب طربا؟ ها هو ذا رب هذه السرية يجيب لهذا السؤال: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. صدق الله جل وعلا، كانوا هادين ومهتدين، وكانوا عباد الليل وفرسان النهار. صدقوا أكبادنا وقرأوا قلوبنا بهمتهم القوية وإيمانهم السليم ومحبتهم الخالصة لله وللرسول. هذا أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه، صحابي جليل في أواخر عمره، ولكن شيخوخته لم تحل دونه ودون مواصلة الجهاد وضرب في فجاج الأرض إعلاء لكلماتي وإعزازا لديني، وقد شهد في سبيل الله بعيدا عن الوطن ونائبا عن السكن، ولكن لم يضره بعده عن الناس ما دام قريبا من الله جل وعز. ولا شك أنهم قد تحلوا بالأخلاق السنية جلها وتخلوا عن الأخلاق الدنيئة كلها. قلبوا أوراق التاريخ إلى عهد نبينا صلى الله عليه وسلم، لا نستطيع أن نرى للتضحية والتفاني مثلا أعلى من تضحياتهم وتفانيهم. أما تسمعون ما قالت أم أمارة رضي الله عنها وهي تدافع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في معركة أحد وهي حامل، وجاءت الطلق بين جهدها فربطت أسفل بطنها قائلة: يا بني يا بني يا بني، لست أعز علي من رسول الله، لست أعز علي من رسول الله. أما تسمعون صدى قول سيدنا بلال بن رباح رضي الله عنه حين ابتلاه مولاه أمية بن خلف وتري في الصحراء، ولكن شفتيه تقولان: الله أحد الله أحد الله أحد، لأن هؤلاء الصحابة الكرام قد انضموا إلى صفوة بارزة تملك إيمانا قويا، فهانت عليهم مصائب الدنيا وابتلاؤها، وشربوا محبة الله وشربوا محبة الله ورسوله، ففاضت على جواريهم وعضلاتهم، فهانت عليهم ملذات الدنيا وشهواتها. هذا مثال أعلى لهمتهم الراسخة لم يعرفه التاريخ من قبل. هذا ملك الروم يحرض التنصر والنجاة على عبد الله بن حذافة رضي الله عنه، وقال بصوت أعلى: هيهات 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 هيهات
إن الموت لأحب إلي 1000 مرة مما تدعونني إليه. ولم يجزل هذا الصحابي الجليل حتى أمام عدو الله. ولكن إخوتي الكرام، ما حالنا؟ لنا الغموم والهموم، ولنا المحبة والمشقة، ولكن عيشنا وحياتنا وطعامنا وشرابنا وبيوتنا وأهالينا لا غير. إنهم نجوم يستضاء بهم الساري في سبيل الله، وهم أشجار دائمة الخضر ووارفة الظلال يتظلل منها أجيال متوالية. كذلك كانوا بالأمس، ولكن طواهم الرمز. إنما بقي من هؤلاء الشرفاء الكرماء نورهم وضياؤهم. وما أصدق قول من قال: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. بلى صدقت يا رسول الله، بلى صدقت يا رسول الله. وفقنا الله لاتباعهم وجمعنا معهم بجنته، والله الموفق ومنه التوفيق. وآخر دعوانا الحمد لله. والسلام alaikum wa rahmatullah. Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag